الفني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الآن في مندام مع الأخ عبد الرحيم. عبد الرحيم، الأخ عبد الرحيم صار له في الدام أكثر من 3-4 شهور، وقف كل يوم السبت والأحد في ال weekend اللي هو العطلة الرسمية الأسبوعية. طبعا هو بيوقف هون مشان East تركستان أو تركستان الشرقية، اللي هي تعتبر محتلة من دولة الصين. في أكثر من حوالي 3 مليون أويغور، 3 مليون أويغور، 3 مليون أويغور concentration. هذول 3 مليون أويغور اللي هم في منطقة شينجان اللي هي East تركستان، هذول محطوطين في الحبس بتاع دولة الصين اللي هي محتلة دولة شرق تركستان، أو اللي هم الشعب نفسه بيسموه الأويغور. طبعا هنا هو بيعرض بعض الشغلات. هاي احكي انت على This is all a professor and a writer and poets. هؤلاء famous people of East Turkestan. ايوه، هؤلاء هم القادة المسؤولين عن الأويغور ودولة تركستان، والذين يقومون شرق تركستان، شرق تركستان، ويقومون بمحاولة الحصول على الدولة، أو أن تكون الدولة مستقلة دون دولة الصين. هناك ها هي East تركستان أو تركستان الشرقية، وهاي معتقلات الصينية. This is a concentration camp in East Turkestan. نعم، تشبه المعتقلات وتشبه السجون. This is a concentration camp in Deutschland. Deutschland? Yeah, Deutschland. Complete, هذا okay. Complete, فهم. Yeah. هاي أيام النازي في ألمانيا، والحين نفس الشيء بيصير في الصين مع المسلمين الأويغور، وهم فوق 3 مليون شخص محبوسين هناك. ويقولون هنا من هو التالي. سابقا كان في ألمانيا والحين في الصين، بعد هيك الله أعلم أين ستكون. This is a famous crime about the concentration camp. New York Times of the Wall Street crime. Okay, this in China also. Yeah. نعم، هنا هذا المنظر العام في في الصين وتركستان والأماكن التي تخص بالحبس والمعتقلات التي في الصين. Don't know the 160 concentration camp. يوجد أكثر من 106 معتقل، معتقلات التي تحوي 3 مليون أويغور. هنا علم، هذا who's this you؟ نعم، إنه صورته. This is in China? No, no, United Nations. United Nations. Geneva. In front of United Nations office in في جنيف، وكان واقف هناك ومعه يحمل العلم الأويغور أو إيش تركستان. نعم، شو في عندك؟ And this is my father, my mother and the brothers. Okay. More than under half year I didn't get any information. هذا والده وأمه وعائلته، وهو أكثر من 6 شهور لا يعلم عنهم شيء، حيث قامت الدولة أو الحكومة الصينية باعتقالهم جميعا ولا يعلم عنهم شيء. وليس فقط عائلته، وإنما عائلات كثيرة من الأويغور لديهم نفس المشكلة. هذا المنظر العام للصين. هون تيجي منطقة التبت. تبت. وهاي منغوليا، وهنا تقع منطقة East تركستان اللي هي تحوي على أكثر من 25 مليون أويغور مسلم، والآن هي تحت الاحتلال الصيني. And this is before the map of 1999. هذا East Turkestan. East Turkestan. هذا موضوع على الخريطة العالمية، وهم قاموا بإلغائها وسموها منطقة شينجان. But now is هذا كان عام 1899. East Now Turkestan. Xinjiang. الآن قبل ذلك كانت East Turkestan، والصينيين حولوها إلى شينجان. Xinjiang means new country, new territory. New country. Yeah. نعم. New country يعني بقصد فيها ان هي منطقة، دولة جديدة. تمام، شكرا.